بسبوسة الشوكولات اللي كتجي رائعة وكتذوب في الفم. اراو ليا 4 البيضات، كاس سنيده، كاس زيت دانيت واحد، 2 معالق كبار ديال الكاكاو، 2 خمارات فاني واحد، وكاس ونص ديال سميده رقيقه ماشي 2 كيسان، كاس ونص. بالنسبه لطريقه التحضير فبحال الكيكه العاديه بحال اي بسبوسه، كنضيفوا البيض ديالنا، سنيده، الزيت، كاكاو ديالنا، سميده رقيقه والخمارات فاني، وكنكبوهم بشي مول. بالنسبه لطريقه التزيين عندنا هنايا دانيت واحد، نص كاس ديال الحليب، وسبعه المكعبات ديال الشوكولاته كنديروهم بشي كاسرونه فوق من النار مهيله حتى كيتخلط لنا جميع المكونات، وكنكبوهم فوق من البسبوسه ديالنا، ونقدروا نزينوها عاوتاني بالفيرميسيل. من بعد كندخلوها للثلاجه، وها هي بصحه والراحه.